يا اكرم قاعد. يا ودي وش بيك خلعتني علاه؟ اختك اختك. اختي. يا ودي شفتها مع واحد هنا في الطلعه. شفتها مع واحد؟ ايه، هنا في الطلعه. هات شرح هات شرح. هذا هو. شكون هو هذا؟ هذا هو اللي يخرج. ما طرق هذا باش عاد به صاحبي. فاتي دوك نصراحة مع المعيز راني جيت ليك direct، واش راك دير بهذا المطرح؟ جبت لي هذا. يا ودي دبر راسك. يا ودي خليني نرمي خذ رايي. حبيت نسقسيك شحال وانت تخرج مع اختي؟ عندي عام انا نخرج معاها. عندك عام؟ بارك فيك. ما عاد شو نقول لك، بالك اسمع بيك جيت قلت لها غدا يخدم الشغل. خلاص خلينا نولي نخدم الشغل. اي والله. اسمع صح، ما ضربت وجبتي شبكة وصقله طايح عليك. انا تحت ضربو باقي تفكرت باللي في ضربتي اختو يسمى كوفتها فيها، والمرة الجاية انا ما عنديش اختي فيري. ايوا صح.